أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مطاع ثم أمين. مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب
العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين